تعال خلينا نكمل شلون تضبط حساسيتك. شوف صديقي، مثلا انت بيا سكوب تريد تسوي حساسية، لنفترض انه السكوب الثلاثة تريد تسوي له حساسية. حلو، تروح تدخل على الحساسية، مثلا ايش قد تريد تنزل هذا السكوب الثلاثة، مثلا ايش قد انا مسوي 17. حلو الحكي، تروح تفتح سكوب الثلاثة، ايش قد السرعة مالته، اذا عجبتك السرعة مالته ثبت هنا ما عندك اي مشكلة. بقت عندك حساسية ثانية اللي هي اسمها حساسية الاي دي اس. صديقي هاي الحساسية انه من ترمي شلون تسحب السلاح، يعني شنو القصد باوع، راح افولها 300. حلو، هاي الاي دي اس. من نجي انا هنا افتح سكوب، الحساسية مالته طبيعية، بس لما ارمي واسحب شلون راح يصير، راح تصير سرعته 300، يعني ما تقدر تسيطر عليه. هنا انت من ضبطت حساسيتك الاولى اللي بالسكوب الثلاثة، تروح هنا تضبط بحساسية الاي دي اس. طبعا انا اذا اريد انصحك بحساسية اي دي اس تسيطر عليها، فبين 25 لل50 حساسية كلش حلوة وتقدر تسيطر عليها. يعني مثلا 25 26 40 ذني حساسيات تكون حلوة بالاي دي اس وتقدر تسيطر عليهن. حلو، اتمنى وصلت الفكرة شلون تضبط حساسية سكوب معين. وانت نزل، يعني نزل شلون اقول لك، زيد 5 5 10 10 بالحساسية. يعني شلون زيد 5 5 و10 10؟ مثلا هساني السكوب الثلاثة ما واله من 17، مثلا ازيد اسوي 20، او مثلا اسوي 25، هيجي ازيد مثلا كل 5 6 ارقام سوية. انا على 17 بصراحة كلش حلوة، واتمنى وصلت الفكرة. واذا عجبك خليلي لايك ومتابعة، وبكيفك بعد.